Bonjour, bonsoir, azul fellawen, السلام عليكم, أردوان معاكم. Donc j'ai pas voulu faire l'intervention هذه, mais des fois الواحد يخرجها, كي تكون في قلبك لازم تخرجها. Donc هذه c'est une réponse ل maître صالح دبوز. صالح دبوز maître avocat, donc اسمي روحو Human Rights Defender. Ok. C'est un défenseur des droits de l'homme et pour la liberté d'expression. Donc, d'abord, en tant qu'avocat, donc c'est une fonction vraiment, أنا نسميها noble. لأن un avocat, il te présente n'importe quel domaine, il le présente, يروح la justice et tout. En même temps, عنده la personnalité باش يقابل. Il accepte la critique. ما يهربش. Ok. Donc il y a des avocats qui sont hypocrites. ما يعرفش bien le domaine تاعو, mais عنده واحد كيما نقولوا الخاصية يتهرب من la question. Donc monsieur صالح دبوز, j'ai fait des commentaires هكذا sur sa page Facebook. Donc يبلوكيك direct. Donc رجع لي هكذا قصرنا شويه, ومن بعد يديك يقول لك, يشوف بلي ما عندوش la réponse, يقول لك انت تاع ال pouvoir, انت تاع ال système, انت كذا. C'est la seule réponse اللي الناس كاع عندهم الان. الواحد اللي يسقسيهم يقول لك انت صافي الا ما رانيش معاك صافي انا راني مع ال pouvoir, دائما هكذا. Donc اليوم il a fait une plainte باش يبعثها la Suisse pour le représentant هذا تاع les juges, le représentant تاع les juges, les procureurs. Mais le problème, c'est que انا واش يغيظني الحال, ماشي هو لا راه في l'étranger في بروكسل et tout, دائما يدير les lettres l'Union européenne, les instances هذيك onusiennes ولا هذا, ما كاش مشكل, انت شغلك. Le problème, c'est que les Algériens اللي يتبعوه وما قراوش la plainte هادي. C'est une plainte عندها 3 pages, ما قراوهاش, mais les commentaires نفسهم مدنيه ماشي عسكريه, les criminels, les généraux نفسها, mais ما كان حتى واحد قرا la plainte هذيك ومن بعد يرجع له dans le cadre juridique. Ok, هو la plainte تاعو, c'est pourquoi et c'est pour qui? C'est هذاك سميتو ال juge هذاك مرزوق سعد الدين. مرزوق سعد الدين هذا c'est une personnalité, ما على باليش كيفاه نوصفها, لان en tant que juge وانت قسمت باش تحمي القانون الجزائري, راك juge, normalement تكون محايد. Ok, انا كي ندخل la justice, ok, كي ندخل la justice نسمع la victime ونسمع الظالم ونشوف la loi ومن بعد نحكم. هنا في امريكا كاين ثلاثه تاع les modalités باش الواحد يتحكم عليه. حنا عندنا ce qu'on appelle le jury. ال jury هذا كل state, مثلا ناخذ كاليفورنيا. كاليفورنيا كي يكون هكذا case معقد, واش نديرو؟ نروحو la liste électorale في la cité هذيك اللي كاين la justice, وكي كل كاين ce qu'on appelle كاين the state and the county وعندنا the city, ça dépend la juridiction تاع la justice هذيك. واش درت نتايا ثاني, اذا درت une مثلا offense federal ولا state level. Ok, واحد مثلا سرق بنكه عنده two jurisdictions, لان les banques c'est fédéral. Ok, صافي تروح انت اولا يلقاوك في ال fédéral, ومن بعد الى داروا لك. La justice et tout, grand jury ولا ال jury actuel، لان ال grand jury هو اللي يجمع ال evidence، est-ce que هذا الانسان دار الغلطة ولا ما دارش. ومن بعد ال procureur يدير لك هذيك arrestation ولا يعيط لك. نفس الشيء كما الجزائر، mais la justice، داخل la justice، ال juge des fois ما يقول والو، يقعد. كاين the public defender اللي يحمي la victime، وكاين ال prosecutor، هذا من جهة تاع الدوله، يحمي الدولة الا كانت القضية ضد شخص لصالح مثلا state ولا لصالح الدوله، okay؟ لان كاين federal level وكاين state level وكاين county level. county level شوية داخله في state. mais باش نرجع له لهذا الانسان اللي يحمي على قوانين الدولة ويقول كان je suis un avocat، la première des choses اللي دار او ي supprimer des gens باش ما يهضروش على الفيسبوك. donc اولا ما عطتنيش الحق نهضر، donc وراهي la liberté d'expression اللي راك تحمي عليها؟ هذا واحد. ثانيا، كي نجي انا نهضر معاك تقول لي لا لا، منا منا، aucun disrespect. انا واش نقول لك؟ لازم الناس اللي راك تعطي لهم هاد les plaintes et tout لازم يقراو واش راك déposer نتايا les Nations Unies، لازم يقراو يفهموا. ومن بعد parce qu'il y a des lois، حتى واحد ما يروح للقانون الجزائري باش يقراهم. donc نرجع الى هذا ال juge. هذا ال juge هذا كان عنده كما نقول le préjugé. واحد juge قبل ما يدخل la séance، okay، باش يسمع المتهم، يكون في راسه باللي هذاك المتهم innocent، okay، باش il va faire de son mieux باش هذاك سميتو هذاك المتهم innocent. علاه؟ لان المتهم راه خارج من الحراك. donc ال juge normalement يكون محايد، بدل هذا الانسان ما راهش محايد، okay، c'est un rebelle، okay. donc كي تكون rebelle، كي تكون يعني هكذا دائما، تلقى دائما مشكلة للحكومة تاعك اللي راه تخلص فيك. y a pas de problème، هذا au contraire يعطينا كيما نقولوا تقدم dans ال domaine judiciaire، باللي la liberté تاع la justice. واحد juge مازال ما دخلش la séance تاعو يعطي الحق للمتهم، ما كاش منها هذه. mais en général كل واحد innocent حتى وين تلقى ال evidence تاعو. كي تلقى باللي دار حاجه، هذاك كل واحد بريء jusqu'à preuve du contraire، هذيك normal. بصح هو en tant que juge il essaie de manipuler la loi باش هذاك المتهم يخرج براءة. هذا c'est pas le travail du juge، هذا c'est le travail تاع ال public defender. public defender هذاك لا لا لا. و public defender نوليو لحاجة واحدة اخرى، لان هذا اضحوكه. public defender مخلوص من الدولة باش يحمي متهم ضد الدوله. public defender ال paycheck تاعو، الدراهم تاعو جايين من les taxes، جايين من الدوله. le travail تاعو يحمي وناس ضد الدوله. الدولة تخلص محامي باش انت تجي تقول لك باللي ما دارش هذاك التهمة ولا الجنحه ولا infraction. ولا في امريكا ال jury هذاك تاع 6 ولا تاع 12، قلت لكم نروحوا la liste électorale في la cité هذيك، نشدوا اناس يعيطوا مثلا 300 واحد، 300 واحد في la liste électorale، يجيو كاع. ومن بعد شكون يدير لك l'interview؟ شكون يدير لك l'interview؟ تروح تدخل عند وكيل الجمهورية يسقسيك. واش تخدم، باش يشوف est-ce que الاشياء اللي عندك انت تناقض مثلا هذاك المتهم ولا تمشي معاه. اول حاجة يقول لك est-ce que تعرف الانسان هذا، يقول لك مثلا est-ce que تسكن هنا، تعرف هذا، est-ce que سمعت على القتيله هذه. يعطيك اسئلة حتى وين يقبل، est-ce que يقبلك ولا يخرجك هكذا. donc الوكيل الجمهوري يقول لك وشنو ال parti politique تاعك، وشنو la race تاعك، واش تخدم، est-ce que تعرف هكذا، est-ce que تعرف la loi، est-ce que يعطيك اسئلة باش يشوف باللي انت محايد. كي تروح تقعد هكذا في la justice وتسمع les évidences، هذا اناس عاديين خرجوا من الدوله، خرجوا من الشارع، هما اللي يحكموا متهم 12 واحد. قلت لكم كاين des cas وين استعباد. donc انت كي تخلص مع ال procureur تروح عند public defender، هذاك l'avocat تاع la victime، يسقسيك est-ce que تعرف la loi، est-ce que تعرف هذا، est-ce que تعرف هذا، حتى وين يلقاو واحد محايد يقولوا له ايا روح لله. وانت تقعد نهار كامل من 8 حتى ل 5 تقعد في la salle d'attente، لان كي يسحقوا واحد يعيطوا، كي يسحقوا واحد يعيطوا، لان الناس كاع واحد مثلا عنده عائلته، واحد malade، واحد عنده طفله في الدار لازم يقعد معاها، يقولوا له روح روح للدار هكذا. donc imagine هذوك الناس اللي يختاروا يفرزوا 300 واحد، 3000 واحد، يفرزوا كاع الناس ومن بعد يخرج 12 واحد. هما يخرجوا اكثر من 12 واحد، mais 12 واحد الاولين يقولوا لهم يقعد في la justice. تروح كاين منصة هكذا وين يقعدوا 12 عبد وناس عاديين من الشعب العادي من الشارع، يقعدوا في la justice. يدخل ال juge، يدخلوا les avocats هذوك. donc من بعد واش يدير؟ شكون يدير statement؟ donc des fois دائما في la justice ال prosecutor، الوكيل الجمهوريه، يروح يهضر مع الناس هذوك 12 عبد هذوك، يهضر معاهم pour les convaincre هكذا. donc مثلا لو واحد محكم عليه بالاعدام، الى 11 واحد قالوا كاع يموت، واحد ما قالش يموت، يزيدوا يعاودوا la séance واحدة اخرى حتى وين يقول 12 واحد يقولوا كاع يموت. ال juge واش يدير؟ يقول verdict خرج من الناس. علاه؟ لان ال juge محايد. الناس تاع الدشره هذيك اللي حكموا له هذاك باش يموت ولا بالسجن ولا بالغرامه، ولا الناس جيرانك تعرفهم ولا ما عرفهمش راهم ثم هما اللي يخرجوا يحكموا عليك بالاعدام. ال juge كي يدخل يقول كان نعرف واحد الحاجه، واش يخرج من ال verdict يديه. ال juge واش عنده؟ المهمه تاعو ممكن يقلص مثلا من المدة اللي عطاها الوكيل الجمهوريه. وكيل الجمهورية مثلا، الناس اللي ما تفهمش les journaux تاعنا يسمعوا وكيل الجمهورية ادان المتهم ب5 سنين سجن، وبعد يخرج الجرنان يقول لك كريم طابو 4 سنين سجن. كاع même هنا في الماريكان ما يهضروا هكذا، كريم طابو عطاو له 5 سنين سجن، 4 سنين سجن. هي it's request، طلب من الوكيل الجمهوريه، يشوف مثلا يشوف باللي التهم الموجهة للمتهم هكذا، ومن بعد يقول له انا بغيت 5 سنين هكذا. الى حقيقة دار هذا الشيء، واش يدير ال defender؟ واش يدير l'avocat تاع المتهم؟ يروحوا يديسكوتيو مع الوكيل الجمهوريه، يقلص المده. الا شاف باللي وكيل الجمهورية راسو خشن، يروح عند ال juge، يقعدوا ensemble باش يديسكوتي حتى وين يلقاو الحل. الا ما دارش هذيك الغلطة والمحامي متاكد باللي ما دارهاش، يروحوا la justice، يدخلوا la justice، يديروا la séance normale. Donc le juge في العالم كله محايد. هذا الانسان هذا مرزوق عنده نظره باش pour discréditer السلطه، discréditer الحكومه. Donc هنا في الامريكان كي تشوف un juge هكذا rebelle، un juge عنده مشكله، يعني دائما يروح محايد مع المتهم مهما كان المتهم. انا خدمت مع واحد ال juge محايدة بزاف بزاف للناس اللي جايين من الامريكان وما عندهمش les papiers، محايدة بزاف. Donc بعثوها un avertissement، قالوا لها شوف خدمي بالقانون، لان immigration court ما عندهاش ال jury، ما عندهاش ال jury. Donc عندك ال juge، عندك محامي تاع الدولة وعندك محامي تاع المتهم. Donc الا كان ال juge محايد اتجاه المتهم، donc الحكومة راهي خاسره، مش مشاكل، راك دير مشاكل. عندك ال evidence ولا ما عندكش، انا هذاك ماشي متهم. Donc بعثوا له افيرتيسمون، بعثوا لها افيرتيسمون. كي شفت روحها ما تقدرش دير، قالت لي انايا les convictions تاعي انا نخرج من ال domaine هذا. خرجت من ال court هذاك تاع الدوله، راحت عند une autre justice، من بعد نهضروا عليها كيفاه يتقسموا هنايا. Donc هذا الانسان هذا كي كان دائما ينحاز ينحاز، ما تقدرش تنحاز الى المتهم وانت ما عندكش evidence، ما عندكش لا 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 كل المعطيات هكذا. Donc يا سي دبوز، انت حطيت نفسك في موقف حرج، لان la plainte هذيك اللي بعثت les Nations Unies، لسوء الحظ الناس اللي يديروا les commentaires اغبياء، انا اسف على استعمال هذا المصطلح، ولكن اغبياء ما يقراوش القانون، وشافوك انت درت une plainte les Nations Unies contre l'Algérie، با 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 با، با شكرا، انت هذا انت باتمان. ماشي هكذا، لازم الواحد يقرا. عندك un décret، la loi هذيك اللي راهم يستعملوا فيها 04-11، 04-11 يعني dash tiret 11 et tiret 12، c'est le 6 سبتمبر 2004. هذيك c'est une loi قديمة اللي يعطي الاولوية ل كما نقولوا السلطة التنفيذيه. c'est une loi تاع 2004 يعطي صلاحيات كثيرة للسلطة التنفيذية باش تكون هي ما تكونش في الوسط، لان السلطة التنفيذية مختاره من عند الرئيس، تكون محايدة للحكومه. Donc elle essaie au maximum d'avoir les juges هذيك يا تكون neutre يا تكون محايد عند الدوله. Donc كي تكون هكذا انسان محايد للمتهم، واش يديروا لك؟ يديروا لك تأديب هكذا. والتأديب واش يقول لك؟ ما يقول لكش التأديب هذه يخرجوك ولا. Donc يا تسقم روحك في المنصب تاعك ولا ما تزيدش دير des séances تاع les détenus، ما تقدرش. Les lois هذيك اللي بعثت انت عطيت la plainte وعطيت les lois هذيك اللي لازم يتبعهم ال juge كي يدير les séances تاعو. راك حطيت نفسك في ورطه. لو كان هذوك تاع les Nations Unies يقراو les lois هذوك، يشوفوا باللي ال juge ما عندوش الحق. شفت واش درت؟ حطيت نفسك في موقف حرج. ثانيا، هذا الانسان اللي اسمه مرزوق سعد الدين تجتمع مع مجموعة من القضاة، خلقوا ce qu'on appelle le club quelque chose، le club هذا تاع les juges هذوك، un club de juges comme un syndicat. هي ال syndicat هذاك غير كيما خلقوه جديد، مازال ما عندوش les fondations تاعو، le règlement intérieur تاعو، le fonctionnement تاعو. Les gens qui le représentent, كيف le fonctionnement تاعو. يعني même pas عنده عام، جديد بزاف. Une structure nouvelle راحت هكذا تقادم، كما يقولوا راهي تتصادم مع الحكومة الواقع وتقول لها بغيت ندخل انايا في ترسيم قوانين اللي يتعاقب بها ال juge الا دار حاجه. واش ما راهمش يفهموه هو juge. القانون مرسوم في 2004، OK، ام يتخاصموا عليه في 2020. قانون ام يتخاصموا فيه في 2020 على شيء صافي عنده مده من اللي راه مرسوم، ويقول لك انا لازم اتدخل في القانون في الترسيم تاعو. Donc الشيء اللي ما راكش فاهمه، d'abord القانون الموجود حاليا لازم تقراه نتايا تفهمو، ومن بعد tu proposes en tant que structure جديدة ما تعرفش القانون هذا وما راكش déjà، كيما نقولوا c'est une structure illégale. درتو un club تاع les juges من طاح من السماء، رحتوا باش نتوما باش تهضروا على الحكومه. Il y a deux syndicats تاع les juges ما داروا والو. Imagine vous avez 6000 قاضي sur le territoire national، 6000 قاضي، انتم عندكم 1000 قاضي في ال club هذا، لان 5000 قاضي الاخرين منحازين الى des syndicats تاعهم، و les syndicats هذوك الزوج ما قالوا اي حاجه، ما قالوا اي حاجه، ما يخدموا خدمتهم. ال juge يقول لك سمعت المتهم وسمعت ال procureur وكيل الجمهوريه، ومن بعد ندير شغلي ونعطي له هذا ونعطي له. OK، على بالنا بلي la justice في l'Algérie كاين تليفون وكاين، بصح القانون المكتوب، انت en tant que structure syndicale ما تقدرش نتايا ت participer sur la loi باش تكتبها، ما تقدرش، لان la loi مكتوبه. الا بغيت انت تعاود القانون لازم le règlement، لازم مثلا ما على باليش، même la constitution تعطيك الحق باللي un syndicat libre خاطي الحكومة يتدخل في ترسيم قوانين الجمهوريه، OK، لان القضاء هذوك c'est des lois، شكون اللي كتبهم؟ ال ministère تاع la justice، و كاين structure، OK. Donc اولا نتايا هاد ال club هذا اللي ما راهش كيما نقولوا مارس، c'est pas un club يعني معروف به، داروه بيناتهم، خرج له un porte-parole اسمه مرزوق، او يتصادم مع الحكومه. علاه؟ او يتصادم على اشياء قديمة مكتوبة عندها سنين. Au lieu نتايا en tant que juge تعرف القانون، tu donnes une proposition، ومن بعد انت كاع les juges هذوك 6000 juges لازم يتوافقوا على هذه. ما تروحش انت وحدك. Déjà انت 1000 قاضي في ال club هذا، نادي القضاة الأحرار ولا ما على باليش سميتو، déjà هما عندهم مشكلة معاك، لأنك en tant que juge porte-parole راك تدي كيما نقولوا راك دير des actions spontanées avant de discuter مع les membres تاعك. Ça se fait pas comme ça، لازم discuter. Même نقولوا هذا l'organisme il n'est pas officiel، mais انت راك خالق un organisme جديد، نادي القضاة الاحرار، tu es le porte-parole تاعو. Donc واش دير؟ Tu vas d'abord avoir كيما نقولوا l'avis تاع les membres كاع، نقولوا 1000 ولا ça dépend، est-ce que هما محطين على ال territoire national، est-ce que vous avez des clubs sur le territoire national، ما على باليش. Mais ce qui est important, c'est que انت راك دير اشياء وحدك، porte-parole oui، mais porte-parole لازم تدي une parole تاع les membres تاعك، ما تروحش دير تصادم مع الحكومه. Donc يا مسيو دبوز، en tant qu'avocat. انا ما نظلمكش انت، لان انت عندك un projet، le projet تاعك باش تجيب les organisations internationales يدخلوا في اشياء تاع الجزائر هكذا. Ce qui est important، c'est حطيت روحك في مشكل عويص. نقول لك علاه. في la plainte تاعك بغيت demander des choses كتبتهم هكذا، من نتايا لو كان الواحد من الجمهورية الجزائرية واش يدير؟ واش يدير؟ كاع واش كتبت هنايا او محطوط في مسودة الدستور الجديد. واش حطيت كاع هنايا comme demande، وانت واش درت؟ ديت les demandes هذا تاع النادي، سميتو نادي القضاة الاحرار، ديت les demandes تاعهم، درت لهم une plainte، حطيتهم في les Nations Unies. Les Nations Unies هادو ماشي اغبياء، يعيطوا la justice تاعنا يعطيوهم une copie تاع الدستور، مسودة الدستور الجديد هذا، كاع les réponses راهم ثما. على هذا قلت لك انايا ce qui est malheureux، واش غاضني الحال، c'est que la génération اللي راهي جاية ما تقراش. La génération، je veux dire، اللي جاية ما تقراش. درت une plainte ام يصفقوا لك، دار حاجة مليحه. ما قراوش la plainte تاعك وما قراوش les décrets هذاك، le 04-11، le 04-12، 71، 72. Donc هذو كاع واش يقول لك؟ الوعي، الشعب اللي ماشي واعي. انا دائما نقول ما تقدرش تبني بلاد بشعب غير واعي، لان لو كان يقرا الشعب تاعنا، الناس النخبه، لان انت tu fais partie النخبه، mais راك tu trompes les gens، tu trompes les gens. تلعبها تعرف القانون et tout، mais انت l'objectif تاعك c'est pas القانون ولا ضد الجزائر. انا على بالي من بعد ندير لك des vidéos واحد اخرين، عندك un projet كبير كبير، وعلى بالي très très bien على ال projet تاعك يا monsieur. Mais هنايا نحبسك لان راك تغلط في الناس في القوانين. انت راك تشكي les Nations Unies على la nomination تاع ال ministre تاع la justice داخل ال conseil تاع les juges et tout. او قال لك الان la constitution الجديدة ينحي هذا، ينحي ال ministre، ينحي هذيك la justice، ينحي كلش، يعطي كما نقولوا justice شبه مستقله. انت ما قريتش مسودة الدستور. لو كنت تقرا مسودة الدستور، كاع هادوك les points تاع النادي و les points اللي حطيتهم في la plainte تاعك وحطيتها في les Nations Unies، la réponse تاعهم موجودة في مسودة الدستور. صافي راك ت pousser des gens يفوتيو الدستور الجديد الا ما على بالكش. ولا les Nations Unies، même il y a des gens qui sont bêtes، même في les Nations Unies. واش يديروا؟ يشدوا la plainte تاعك يحطوها في l'Union européenne، يديروا des sanctions contre l'Algérie بلا ما يديروا une recherche. Est-ce que القانون هذا 71 72، 71 72، il donne le recours مثلا تاع عيطولك الى مجلس التاديب en tant que juge، ومن بعد ما عجبكش القرار تاعهم تقدر دير le recours. Il y a des، كيما نقولوا، des démarches à suivre. انت ما تبعش les démarches هذيك. عيطولك، مازال ما راحتش le 1er juin، la séance تاع la discipline هي le 1er juin، مازال ما راحش ال juge هذاك، قدموا une plainte les Nations Unies. اغبياء. لازم تروح la plainte هذيك. قبل ما تروح la plainte هذيك لازم الواحد يروح le conseil de discipline، يخرج le résultat تاع ال conseil discipline، يشوفوا est-ce que vraiment هذا الانسان دار الحاجة الغلطة هذه. ما على بالوش même pas pourquoi ils l'ont appelé، ما على بالهمش. Donc كي تخرج نتايا من ال conseil de discipline تشوف باللي عطاو لك مثلا حاجة ما داتهاش، ça veut dire انت en tant que juge محايد للحراك لقاو لك سبه. هذا هكذا واش قال في la plainte تاعو، c'est un juge محايد للحراك. بغاو يكسروه، بغاو ينحيوه. Non، قبل ما يصرى هاد الاشياء هادو لازم le résultat هذاك. دوك نديرها في فيديو واحد اخرى.